مرحبا أصدقائي وصديقاتي وأهلا وسهلا فيكم في حلقة جديدة من حلقاتي في القناة، وبتمنى إنكم بصحة جيدة وبخير بوسط هذا الوضع السيء مع فيروس كورونا. ويلا نبلش في حلقة جديدة من حلقات مع دارين. اليوم حديثي رح يكون حديث مختلف نوعاً ما. رح أحكي لكم عن حياتي في السويد وأركز عن انطباعي والحياة هون في هذا البلد الإسكندنافي. بعد ما مرق على وجودي في مدينة أوسترسوند شمال السويد أكثر من سنة، اكتشفت جمال الحياة في السويد وبالتحديد في مدينة أوسترسوند، والحقيقة أنا كتير بحبها هاي المدينة وصرت أحس بنوع من الانتماء إلها. عشان هيك أصدقائي وصديقاتي اليوم حديثي رح يكون عن إيجابيات الحياة في السويد. في 15/9/2020 وصلت لهذا البلد وشفت مدينة أوسترسوند لأول مرة بحياتي بعد ما تم قبولي بمنحة آيكون وبين انترناشونال. طبعا فرصة أقدم لهم الشكر على كل شيء قدموه إلي وعم بقدموه، واللي بده يتعرف على آيكون وعلى بين انترناشونال بيقدر يزور الرابط اللي حطيت لكم إياه في خانة الوصف أسفل الفيديو. من اللحظة اللي تركت فيها فلسطين وأهلي سكنت في السويد، وصارت هاي المدينة بتعني إلي الإشي الكبير. وللحقيقة عشت في أوسترسوند لحد الآن تجربة جدا جدا مميزة، تجربة غيرت حياتي وبدلتها رأسا على عقب. بعد حياة صعبة جدا في فلسطين ومعاناة دامت لسنوات طويلة. طبعا سبق وحكيت لكم بحلقة سابقة عن مدينة أوسترسوند، واللي حابب يتعرف عليها تابعوا الرابط اللي ظهر أمامكم في الشاشة، وأيضا الموجود في خانة الوصف أسفل الفيديو. لكن عشان أتابع معكم أصدقائي وصديقاتي المشتركين والمشتركات، لا تنسوا تدعموني باللايك، وإذا مش مشتركين اضغطوا اشتراك أو سبسكرايب وفعلوا الجرس عشان يصلكم كل جديد بنزله على القناة. وبعد هاي المقدمة أصدقائي وصديقاتي خليني أبدأ معكم بصلب موضوعنا اليوم: إيجابيات العيش في السويد. السويد هي إحدى أفضل الدول للعيش فيها، وحسب الإحصائيات الأخيرة عام 2021 هي الدولة السادسة في ترتيب الدول الأكثر سعادة ورفاهية في العالم. من خلال وجودي فيها لمست معنى الحياة الجميلة والكريمة، ولقيت إيجابيات كثيرة للعيش فيها. لقيت إيجابيات كثير منيحة إني أعيش بالسويد. أول إيجابية للعيش في السويد هي المفتاح لكل شيء حقيقة، هي الشعب السويدي. أجمل شيء وأول شيء قبلته بعد وصولي للسويد هو طيبة الشعب السويدي. والحقيقة إنه الشعب السويدي شعب متواضع، شعب جميل، شعب نبيل جدا، طيب جدا، شعب راقي وبشكل تلقائي بفرض علينا نحترمه. شعب مبتسم محب للحياة متفائل. الشعب السويدي شعب بحب الآخرين وما عنده أي نوع كراهية للآخر. وأنا لما بمشي بالشارع وببتسم بلاقي بالي ناس بتبتسم معي. وصدقا شو معنى الوطن والبلد بلا أهله؟ جمال السويد بيبدأ بأهلها وشعبها وناسها، وبعدها كل شيء بيجي. بدي أحكي لكم هون سر السعادة في السويد والشعب السويدي. أربو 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 أربو. السر هو بكلمة سويدية واحدة اللي هي لاغو. معنى المصطلح هو الاعتدال والتوازن. فسعادة الشعب السويدي بتكمن بطريقة تنظيم حياتهم بشكل متوازن، واللي لاحظته من خلال اختلاطي بالشعب السويدي إنهم بيسعوا دائما لتحقيق التوازن بكل مرافق الحياة، سواء كانت العملية أو الاقتصادية أو الاجتماعية أو حتى الترفيهية والثقافية. فلاغوم هي سر السعادة في السويد حقيقة. طبقوا أصدقائي مبدأ لاغوم في حياتكم مثل الشعب السويدي، وصدقوني رح تتحول حياتكم لحياة أفضل تماما مثل ما صار معي بفترة قصيرة جدا. ثانيا، المساواة. بعتقد الكلمة اختصرت كل شيء رح أحكي عن المساواة.
وإذا بدكم تعرفوا شو معنى المساواة الحقيقية فلازم تعيشوا في السويد. هون في السويد في مساواة بكل مرافق الحياة ومع كل الأشخاص بدون تفرقة، لدرجة إنه بتلاقي تقريبا غالبية الناس هون عايشين بنفس المستوى للمعيشة. فمثلا لما أكون موجودة في أي مكان وبجنبي إنسان سويدي بتم معاملتي بنفس معاملته بالضبط، مش زي ما كنت عايشة بفلسطين ومع وجود الاحتلال طبعا اللي دايما وبكل مكان أعامل معاملة مختلفة، كوني فلسطينية عربية ومسلمة ومواطنة بحسب الحكومة، حكومة الاحتلال طبعا بدرجة متدينة أو حتى بلا درجة، مقابل الإنسان اليهودي اللي دايما له أفضلية بكل شيء سواء بالعلاج أو بالخدمات وأيضا امتياز بالرواتب ومستوى المعيشي. هون بالسويد كل إنسان بيحصل على نفس الفرص بشكل متساوي، تحقيق النجاح هو بإيد الشخص نفسه فقط، مش لأسباب انعدام المساواة أو انعدام الفرص. ثالثاً، التعليم لكل إنسان. التعليم في السويد مجاني، كل ما عليك إنك تتقن اللغة السويدية وبعدها رح يتوفر لك تعليم مجاني وحياة مناسبة للتعليم، وأيضاً راتب مخصص لكل طالب جامعي بيقوم فيما بعد بتسديده بعد إنهاء الدراسة بشكل مريح جداً. هذا الإشي بيوفر للطالب إنه يركز فقط على دراسته، ما في حاجة إنه يفكر بتوفير مصروف الجامعة أو السكن وما شابه. مش زي عنا الطالب الجامعي عشان يكمل دراسته لازم يشتغل ويتعلم وبنفس الوقت يفكر بكل الأشياء، يفكر كمان أيضا برسوم التعليم في الجامعات اللي هي أيضا والكليات طبعا مرتفعة جدا جدا جدا. ويجدر الإشارة هون أيضا إنه التعليم والدراسة في السويد مفتوحة للجميع بغض النظر عن السن أو العرق أو الجنس أو الدين. رابعا، الحرية. ولما أحكي عن الحرية بذكركم أصدقائي تشوفوا الحلقة اللي عرفت فيها الحرية من منظوري الشخصي بالرابط اللي ظهر على الشاشة. ولما أحكي عن الحرية في السويد فما بعني فقط عن الحرية الشخصية أو الفردية وحرية التعبير وما إلى ذلك، إنما أيضا عن الحرية في اتخاذ القرارات والشعور الدائم إنه حياتك إلك، ملكك إلك فقط، وإنت فقط اللي بتسيطر عليها وبتتحكم فيها. ولما أحكي عن الحرية اللي عشتها هون بالسويد وفي فلسطين فبكفي أذكر إني سجنت واعتقلت لفترة 3 سنوات في سجون الاحتلال فقط لكتابة قصيدة. لهيك الحرية في السويد هي حرية حقيقية عشتها أنا نفسي ولمستها بكل معنى الكلمة، وهي سبب محفز وتفكر إنك تعيش هون في السويد. خامساً وبما إني إنسانة أعشق الحيوانات ومربية قطط من الدرجة الأولى، فالرفق بالحيوان هي الإيجابية الخامسة اللي لمست قلبي من اللحظة الأولى اللي دخلت فيها السويد. صدقاً الاهتمام بالحيوانات والحفاظ على حقوق الحيوان وتربيته دون المس في هون في السويد من أبرز الأشياء اللي لفتت انتباهي. مرقت سنة وأنا موجودة هون ما شفت كلب متشرد أو حتى قطة جائعة بالشارع. زرت حقيقة عدة مزارع وشفت كيف بيتم الاعتناء بالحيوانات ضمن شروط وقوانين من قبل الحكومة. هون مين بيسيء التعامل مع الحيوان يتم معاقبته على ذلك كأنها جريمة عادية، كأنها جريمة مثل أي جريمة جنائية. لا يتم التساهل مع أي إنسان بيسيء التعامل مع الحيوان. والصراحة لما بشوف أي حيوان في السويد بحس قديش هو سعيد، وما بدي أبالغ لكن هون بالسويد الحيوانات ماخذة حقوق أكثر منا نحن البشر بفلسطين، لأنه للأسف حقنا بالعيش بكرامة وسلام مش موجود بفلسطين بوجود الاحتلال. طبعا بقولها وكل وجه حقيقة الحيوانات بتعيش في السويد أفضل من عيشتنا نحن البشر في بلادنا بظل وجود الاحتلال والفقر وعدم المساواة والسلام. هي مقارنة صعبة صحيح، صدقاً مقارنة صعبة بعرف، لكن حقيقة وواقع أنا عشته ووجب علي إنه أحكي زي ما هو. سادساً، النظام والترتيب واحترام الدور والقانون. كل شيء هون منظم ومرتب ونظيف،
وكوني إنسانة بتعشق النظام والقوانين لقيت متعة بالعيش في السويد ضمن ضوابط وقوانين بتضمن لنفسي حياة مريحة وأيضا لحياة الآخرين. يعني هون بالسويد إلك الحق أو إلك الحق تعيشي بحرية تامة، لكن ممنوع إنك تتعدي على حرية غيرك وإزعاج غيرك أو غيرك. للوهلة الأولى صراحة لما وصلت من مكان ما بيعرف ولا شيء عن النظام، حسيت حالي بدي أختنق من كثر القوانين هون في السويد. لكن بعد فترة بسيطة حسيت حياتي قديش اتحسنت، حسيت إنه حياتي صارت أفضل مع وجود القوانين هاي، لأني شفت إنها فادتني على الصعيد الشخصي ونظمت حياتي حقيقة. هو صحيح في قوانين كثير ومبالغ فيها هون في السويد، لكن أنا ضيفي هون واجب علي أحترم قوانين البلد وأهلها. والحقيقة صعوبة التأقلم في البداية مع القوانين مش بسبب القوانين، إنما بسبب إني اكتشفت إني أنا جيت من مكان كنت عايشة بمكان مليانة فوضى وعشوائية. وجودي بالسويد والالتزام بالقوانين هاي حسيت قديش النظام والقانون بيسهلوا الحياة. لهيك شفت إنه القوانين ونظام البلد من أهم الإيجابيات في السويد ونجاحها إنها تكون بلد متطورة وسعيدة. وبوضح هون إنه القانون في السويد لصالح الإنسان مش ضده، مش زي عنا تكسر القوانين وتكسر العنصرية وحقيقة الفرق شاسع. سابعاً الاهتمام بالبيئة والنظافة. السويد هي صديق مثالي للبيئة. هون في السويد بيهتموا جداً بالبيئة والطبيعة والنظافة، سواء من الأشخاص أو من الحكومة. وطبعاً عشان يطبقوا هالشي بيتم تنظيم رمي القمامة حسب النوع، فمنشوف حاويات خاصة للزجاج وحاويات خاصة للمأكولات وحاويات خاصة للأناني البلاستيكية وحاويات للمواد العضوية وما إلى ذلك. وأيضاً لازم تعرفوا أنه نسبة كبيرة من وسائل النقل بتشتغل هنا في السويد عن طريق الكهرباء من أجل الحفاظ على البيئة. وبدكم الصراحة من كثر الاهتمام بالبيئة والنظافة هون بالسويد صرت أحس أنه حب البيئة والنظافة هي في DNA للشعب السويدي. ومعلومة مهمة أصدقائي عن السويد لازم تعرفوها، وهي إنه السويد بترمي فقط نسبة 1% من نفاياتها سنوياً، و99% من النفايات بتم تدويرها واستغلالها. انتوا قادرين تتخيلوا معي الرقم أو النسبة؟ قادرين تستوعبوا قديش يعني؟ شو يعني نسبة 1% فقط؟ أنا مش قادرة أستوعب. طيب بعد كل هذا كيف أنا ما بدي أحب هاي البلد وأشعر إنه هاي البلد بتشبهني؟ حقيقة أنا كتير بحب السويد وتعلقت فيها بفترة قصيرة جدا نسبيا بعد ما لمست فيها هالإيجابيات اللي هي كتير مهمة بالنسبة إلي ولحياتي على الصعيد الشخصي. أصدقائي وصديقاتي حكي عن الإيجابيات ما بيني إنه ما في سلبيات في السويد، بالعكس أكيد وطبعاً في سلبيات. وعشان تعرفوها وتتعرفوا عليها تابعوني في الحلقة الجاي مع برنامج مع دارين، وراح أحكي لكم عن سلبيات العيش في السويد. وهيك أصدقائي وصديقاتي بكون وصلت معكم لنهاية حلقة اليوم من حلقات مع دارين، وبتمنى تكونوا انبسطتوا واستفدتوا من هالحلقة. ولا تنسوني باللايك والشير، وإلى اللقاء بإذن الله تعالى بحلقة جديدة من حلقات مع دارين. ما تنسوا السبسكرايب. إلى اللقاء.